شباب هون المانيا اذا بدك تاكل خرا، حشاكم، بدكم تاكلوا خرا لازم ترجم شوف هذا فيها دهن غزير ولا لا. يعني هذا صار لي سنة عم بشرب باكلها اللبن، يوم قلت لحالي ترجم، ترجمت شوف في دهن خنزير. اذا بدك تاكل خرا هون اوروبا بشكل عام لازم ترجم شوف فيها دهن خنزير ولا لا. يا زلمة ولا هذا لبن خنزرنا. صار لي سنة سنة صار لي سنة عم باكل من اللبن، يعني قلت لحالي طعمته حلو، انا غيرت كثير اللبن، كل مرة كان جيب واحد، اخر شيء علقت بالهي اللبن كل يوم كان بتجيبها. هلا هيك لحالي خليني ترجم شوف شو فيها، شفت في دهن خنزير لبن وفي دهن خنزير، يا والله ما خطر على بالي ابدا، ما خطر على بالي. اذا بدك تاكل خرا اوروبا، خرا حاشاكم، لازم ترجم شوف فيها دهن خنزير ولا لا. يا زلمة ولا هاللبن خنزرنا يا زلمة والله العظيم، يعني لبن والله فاجأت لبن، يعني لازم كل شيء كل شيء اي شيء، حتى بدك بالنودلين اذا بدك تساويها سوي شوف اذا فيها خنزير ولا لا. يا زلمة لبن وفيها دهن خنزير يا زلمة والله خنزرنا ورا اللبن. صار لي سنة عم باكل منه يا زلمة، صار لي سنة سنة، معقول صار لي سنة عم باكل منه. يعني كثير لبن جبته ما عجبني، اخر شيء عجبت هي، كل يوم كنت جيبه يا زلمة. حاشاكم اذا جبتوا خرا ترجم، اذا ما بتعرف الماني ترجم شوف خنزير فيه دهن خنزير ولا. يا زلمة.